ملي ما قادش عليا علاش مصدعني؟ كندير 5 في الليلة وانت عندك الموتور من اوله ما كيديماريش. Ура! ولادي غيفيقوا. امي الحبيبة، انت اش بغيتي عندي؟ زعل حب، خليه يبعبع باع، خليه يبعبع. صار حبي الموت عليك، صار حبي باع. هذا message لخوتي المغاربه، هذا الماتش مهم وخاصنا نشجعوا فيه، لان نحن المغاربة معروف علينا القلب الكبير والظرافات، ونخليو العداوة à part ونشجعوا خوتنا ان شاء الله حتى يخسروا. ها ها ها، كنت بغيت نعس وما نشوفش هاد الكارثة الزينه، تبارك الله. السنغال باي باي من الموريكان لدكار ان شاء الله. شوف عندكم بعدا باش تركبوا في الكار ولا ما عندكوش؟ نقول لك يسلفكم حتى تعاود ديروا صيفطوا لنا. ايوا المهم راكو تم وهنية عليكم الخسران، مبروك. سيروا تبكيو، سيروا تبكيو، سيروا تشكيو. مي قال له. مالكي اشنو؟ لا هو اللي غادي يضربك. واش فيك السهل؟ اش تقولي؟ انا كنمثل. قولها من الصباح، الله يعطيك العوايه. ما تشوفش فيا. ما تنشوفش فيك. غيت الله انا. دابا يديك. بغيتك حتى انت. لا، اش بيني وبينك؟ لا. صافي صافي، واخا اللي بان لك. وحده كتبت لي في واحد التعليق: اصعب الم هو الم الحب والغيرة. يا ودي الالم يا ودي، وخص كيجيك الجوع في 4 د الليل ولا 3 د الليل وانت ماشي في داركم وتشوفي الالم كي داير. وندمنا الشناقه. وهاد انت ما كتخسر في داك التور يا صاحبي. وراه ما بغاش يتباع اصاحبي. علاش ما بغاش يتباع؟ انت شوف علاش ما بغاش يتباع. ايوا شنو غدير لي دابا؟ غنحيد ابراهيم ونكتب عيسى. واش في خبارك بان المحامي تيبغي لك المشاكل، والطوري تيبغيك دير كصيده، ومول الحمام تيبغي لك توسخ، والطبيب تيتمنى تيبغيك تمرض، الميكانيك تيبغي تخسر لك الطوموبيل، وال plombier تيبغي يخسر لك القادوس ولا الروبيني، وال électricien تيبغي يخسر لك الضوء، والصباغ تيبغي تشق لك الحيط، ومول الحانوت تيبغي تسالى لك التقديه، والنجار تيبغي يخسر لك الباب ولا الماريو، وحفار القبور تيبغيك تموت. هادو كاملين تيبغيو فيك الخدمة باش يخدموا على راسهم، الا واحد اللي تيبغي لك الخير وتيبغيك ديما تكون مرفح، هو الشفار. بعد من بنادم، يبعد مني بنادم، امشي بعد مني بنادم، يبعد مني بنادم. هو حلك انا ولا هو حليك ولا هو حليك ولا عاو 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 السير ما بقاش هو حلك انا. تبارك الله هاد القرعة هذا كيتريني sportif، تبارك الله، باغي يشارك في شي ماراطون واقيلا هاد القرعة هذا. الو ولينا ترى ما يدخل طواليت انا مضيع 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 مضيع. والناس معنا وليدي. اي يا عمي، بغيت نتناسب معاكم وندير البنية ان شاء الله. مرحبا، بغيت نسولك واحد السؤال. سولني عمي، مرحبا. عندك الدار؟ لا الصراحة ما موجد لا دار لا والو. صافي. خدام شوية؟ حتى الخدمة ما خدامش، ما كنعكز الصراحة، ما كيعجبنيش كاع نخدم. ولا جاي وليدي عندنا؟ انت يا عمي بنتك قولها لها، انا راه قتلتني. تبارك الله. قالت لي اجي اليوم، قتل مالي اش درت؟ هي يا عمي والله والله حتى هي. صافي مشي. سير وليدي ثلاثة. مشي. سلام. سلام وليدي. الله اش تقول لك ولا لا؟ انا بغيت تضربيه وتتخيري ليه. السلام عليكم، نسولك. مرحبا. شنو النصيحة اللي تنصح بها البنات اللي باقي ما تزوجوش؟ النصيحة اللي ننصح البنات اللي باقي ما تزوجوش هو يفوتك ال train ماشي مشكل، وقف لك شحال من train ديال الزواج وما طلعتيش. ماشي مشكل. طلعتي لشي train بالغلط ونزلتي، الحمد لله وشكري. ولكن الحصله ديال الكلاب هو تطلعي لشي train وتسدوا عليك البيبان، ما تبقاي تعرفي تطلعي، ما تبقاي تعرفي تنزلي، وتلقاي الشيفور حمق وهبيل. ديك الساعة غمضي عينيك وتسني الدقه، ما تعرفي منين تجيك. مودريتش، كاس العالم 2030 غتلعب مازال ولا محال؟ واه ودي الظن هاد كاس العالم بان لي تبرج بزاف. واه 48 فرقه لاباس اودي. واش انا هو ميسي ندير راسي في ديك البراج ديال مبابي ولا هالاند؟ تتلاحظوا في القهوة شي واحد تيكون جالس مع شي وحده مع العصرية ولا لابسه جلابه ولا كذا، تقد تعرفها واش مرتو ولا لا، تقد تعرفها بان هذيك واش مرتو ولا ماشي مرتو. نقول لكم باش تعرفوها، لما تتشوفوا هو وياها الهضرة بزاف وديك الهضرة فيها شوية ديال الضحك وتيهضر معاها وتسولو تيسولها، عرفها ماشي مراتو. باش عرفها مراتو، تتلقى جالس معاها في القهوه، حط كاس قهوه، حاطه هي شي عصير وانت ال portable، مرة مرة تقول. كاينين شي وحدين كيدخلوا للطواليت كيخرج كله فازك. الله يا حنيني الله، واش كنتي كدير في الطواليت؟ توضيتي ما جاتش معاك الوضوء، كيخرج كله فازك. واش تزلقتي لداخل؟ واش درتي؟ واش دوشتي بحوايجك؟ اش درتي؟ الله اعلم. هاد النوع هذا راه كتلقاه كيريح 6 سوايع في الطواليت. يا ودي مالو؟ راه ما داير حتى حاجه، 6 سوايع بغى يريح في الطواليت. هاد النوع هذا لا ما نملوش عليه رجليه ما كيخرجش من الطواليت. خاصهم تينملوا عليه رجليه عاد يخرج. كيخرج زاحف منمل عليه رجليه وكله سارد. وما راكش هابط يا صحيبي، طاقي وليا. السلام عليكم. ريح سم، ريح ريح. شحال اختي الكسوة؟ شحال هادي؟ 200، 200. نقيد عليك عيني. صح كثير. ما تزيدش. لا. لا، شوفي هادي هادي. جبد لي، جبد لي. شحال كتلبس؟ 36. راجل كيقول لي شحال تلبسي، جيتي غزاله يا اختي. قيسي قيسي قيسي. اوف، خفت. لبسي فوق من هادي. كنتوقع finale المغرب ارجنتين والمغرب يدي الكاس. انا ري انا ري. وليدي وليديات الغرب حكومني في القلب. كاين اللي يضحك عليا، راه ضحكوا عليا بزاف في الكاس العالم ديال الشباب، ضحكوا عليا بزاف في كاس العرب، ضحكوا عليا بزاف في الكان، حتى دابا ضحكوا. ولكن ان شاء الله من مورا ما يسالي ال World Cup رجع لهذا ال live هذا ولا هذا الفيديو. اويلي يا ويلي. والله الا مرحبا بك، والله الا فرحتونا. اختي، الدراري كانوا يلعبوا في البيت وحرقوا لك الناموسيه. كيلعبوا بالبريكه في بالبريكه. عيط لهم يجيو الصالون نيت، راه باغي نبدل الصالون صغار. اه. امين، اجي حرق هنا. ولاش هزيتي الفوقاني؟ حيت هرس لينا الكاس، راه وين محتاجين. ياك كتديهم بجوج. لا لا، بغيناش، عندنا هذاك، عندنا بحالو. ماشي مشكل، هاني. ياك ما واش غتجيو؟ غتجي نتسناوكم، ياك ما عندك مشكل يجيو؟ لا. الدرب كله بغى يجي، قال لك بغاو يجيو يشوفوا المراة مريضه عندي، يجيو هنا. حبابي. عيطي عيطي الحليمه حتى هي راه مخاصمة مع راجلها، تجي تجلس هنا، ياك ماشي مشكل؟ لا. غتجلس سيمانه، ماشي لا. مشكل. لا. مرحبا. اش كدير؟ علاش جيتي؟ الكوزينة. ماشي حاجة ناقصانا في الدار لا حدا، ماشي مشكل. ماشي مشكل. هذه عندنا. والله الا ناقصاني بحال هذيك المرة. ياك. ما بقاش ناقصك، هذه عندنا. عندي السحر. حرقت حرقت لينا، بغينا نخليو لك هذه. عندي عندي. هذه امها، لا عندك اختها ديال الام، سمحي لي، ماشي مشكل، لا هذه بغيتها انا. هذه غناخذها ليا. عيد ميلاد ولدنا امين اليوم، قلنا نديرو عندك هنا ونعيط لصحابو اللي في المدرسة وندير كلشي. دراري صغار. كلشي صغير. كتا يا ستو في البريكه. قال لك بغاو يديروا عيشه راه يديروا هنا القناة داكشي. عيط الان. اش كديروا ليا فيك نعاس؟ وكنا كنخوشفوا فيه وشي فلوس محتاجينهم ولقيناهم هند سبحان الله. فلوسي وكنت خازناهم. وراه هما الناس اللي محتاجينهم. ايوا واش غيدير له؟ شوفوا فلوس اخنز الدنيا وكيمشيو ويجيو، نتوما لا جيتو ما كتبقاوش تمشيو. مرحبا بكم. ده مصري ما فاهم والو. ايه يا عم، ايه اللي بيحصل ده؟ هو ده المنتخب المغربي وشات جي بي تي ولا؟ انا حاسس انه عامل ايده مع رئيس الفيفا. انا متاكد. ايه اللي بيحصل؟ ايه ده المستوى اللي هو فيه؟ انا هشجع الهولندا، ما تقولوش لي ولا حاجة. في شخبطه وفي لخبطة وفي زط ما تفطوا. المنتخب غيربح ب1-0، ما تسولنيش علاش. ميك صافي، بغيتي ما تحماقش، ناس مع 11 حتى الصباح وغتشوف النتيجة. صافي يا سيدي، وحيد خلاص. يلا هضر مع شي هولندي يحسن لك. هذا الا ما كانش باكستاني غيكون مغربي، والماتش بادي ديال المنتخب وهو بوحدو جاب كتاب كيقرا فيه. ولكن الا كان باكستاني غيقول لك باري تاني غوتي باري تيسي غوتو نيني باتاي، وقال شي حاجة ماشي. هذا الراجل تيكون نقار مع ولادو مع مرته وكل شيء طويل عليه. ها صافي طوالو الكتاف. ايوا سير سير قابل ليا المنتخب، هما رابحين كي خاسرين رابحين. وشوف انت يا شوف فوزيه، ها فوزيه عليت الشيطان، علاش الشيطان فوزيه قابلي ولادك فوزيه؟ علاش دابا هزا عاوتاني الصمته؟ لا حول ولا قوة الا بالله فوزيه، يا ويلي على طولتي يا ويلي. هذا على الخبر اللي سمعها كيتيقها. شفت واحد الفيديو قال لك المغرب مصالح مع هولندا، ما عندهم حتى شي مشكل، هولندا غتخليهم يربحوا. لا مزيانه بيني وبينك والله الا سي عبد الرزاق الاخبار زوينة، الاقتصاد اصلا بيناتهم مزيان، هما عندهم على البيكالات ما يكسبهم يعلموا هولنديين ما يديروا والو، ما عندهم والو. قال لك واحد الجزيرة راه عندهم فيهم علمه، عندهم كاع الشنطيات. نعم اختي، اتاي باللويزه مقهوي ب 11 درهم وتيقول لك الاقتصاد. يا خويا وريك بالفن وراه الحديد سخني. ما تبقاش تعمر مع دوك المخلوقات اللي كيقول لك عشيري الفرده الحنانه، وكيبدا يعيق عليك بديك Air Max والسي 90 والسي 50، وهضرته كاملة متمحوره على الحبس. حق سيدنا يوسف كان في الحبس والغربة، وفين ما تدوي معاه يقول لك الهربه هربتيه ليا. عنده واحد النقص حاد وعوز في الخطاب ديالو، ما يعرف يدوي، ما يعرف يضحك، ما يعرف يدير علاقات صحية مع عباد الله. كتلقاه ساكن غير في راس الدرب وما عنده لا اهداف لا طموحات في الحياة. طوال الدنيا. انا والله العظيم ماشي ولا خطره، فهمتي اللي على مسالة كيديرها. عز الله وعليكم، لعنة الله وعليكم. وما الخوت فيديو سهلة، شكرا لكم بزاف على الدعم ديالكم، نتمنى تكونوا ضحكتوا في هذه الحلقة هذه، والله يخليكم ديما ضاحكين. شكرا اي واحد كيتفرج الفيديو من الاول حتى الاخر، شكرا على الكومنتات الزوينة ديالكم. ما تنساوش واحد like فيديو وتابوناو الا بغيتو بطبيعة الحال، ولا كنتو مازال باغي تفرجوا وركعوا على هذا الفيديو هذا، والسلام عليكم.